الفيديو اللي فات كنا هضرنا على ال cell وال row وال colonne، اللي هما الخليه، ال row بحال هكا وال colonne هما العمودي، هما الاعمده. اليوم غادي نهضروا على واحد الحاجة اللي مهمة بزاف، هي كيفاش نحولوا جدول عادي لجدول احترافي. الادوات ديال التنسيق اللي هما هادو هنايا، ال formatting. ندوزو دابا نشوفو مثلا هاد الجدول هذا تيبان لينا هنا، راه الجدول العادي هو تيبان لك، فهمتي، ما فيه لا خطوطه، ما فيه لا الوان لا والو، تيجي جدول عادي هكا. ندوزو دابا نشرحو هادو اللي كاينين هنا ال formatting ونشرحو كل حاجة ونحاولو نخدمو عليهم هنايا. اول حاجة كاينه نوع الخط هنايا، ال font. كاين هنا بزاف، بحال دابا هنا تقدر تبدل، مثلا هنا نجيو هنايا للعنوان ولا نبدلهم كاملين. نجيو هنا float تكون Arial، نهبطو هنا شوية نديرو لها مثلا هادي. ها نتوما كما تشوفوا الخط هنا تبدل. يمكنك تبدل حتى ال size ديالها، بحال دابا انا نسيليكسيونيو حتى كامل ونزيدو هنايا، ونقدرو عاوتاني نزيدو هادي بوحدها، مثلا نديروها 14 بحال هكا ولا نقصوها بحال هكا. يعني نقدرو نزيدو، نقدرو نقصو، نقدرو نبدلو لي بغينا، تكون كاين تيكون بزاف. حتى الا عندك حتى يعني شي font انت déjà مسجلو عندك في ال PC ديالك، بغيتي تهزو تديهم من هنايا. بطبيعة الحال ما كاينش شي font اللي حسن ولا واحد حسن واحد ناقص، حتى شوف شي حاجة اللي تكون simple اللي تتقرا وباينه لك. الحاجة الثانية اللي هي كاينه هاد bold، italic وال underline ولا strict. هادو كما تجي هنايا، بحال دابا هنايا العناوين ديما تنديرهم bold بحال هكا. ال bold هو تيغ الخط بحال هكا، هانتوما كما تشوف الخط تيولي غليظ. italic تيكونوا ديما في الملاحظات تيكونوا بحال هكا يعوج، هانتوما الا شفتو تشوفوا هنا التسميت كامل تيعواجو. كاينه عاوتاني هادي مثلا هنايا غادي هكا تدير الخط الوسطاني مقسمها. حنا اغلبية في الطابلوات كنخدمو ديما في ال bold، يعني ديما على حساب العناوين تنديرهم bold وصافي. كاين حاجة اخرى، كاينه الالوان، كاين جوج انواع، كاينين ديال الالوان النص text color و background color. هذا دابا نقدروا نبدلو مثلا هنايا هاي text color باش نبدلو اللون، مثلا نجيو نديرو الصفر ولا نجيو نديرو البيض، نجيو نديرو الكحل بحال هكا، ولا نقدرو عاوتاني نديرو بحال هكا، نجيو هنا نبدلو اللون، مثلا نديرو هاد اللون هكا، نجيو نبدلو هنايا ال background ديالها، بحال دابا هنايا نجيو نديرو هكا، تجي شي حاجة بحال هكا، فهمتي. يعني هنايا تتبدل اللون ديال النص وهنايا الخلفية ديالو. كاينه حاجة اخرى اللي هي هاد ال border، ال cadre ديال النص ديال الجدول وهاد التقسيم اللي تيكون فيه. بحال دابا نجيو نسيليكسيوني الجدول، هاد بلاصة ال border هي هاديك. تجي هنا مثلا بغيتي تقسمها كاملة، بغيتي تقسم هي النص، هي الخطوط الوسطانيه اللي تيفرقوا، ما بغيتيش تكون الكادر الجنب، مثلا بغيتي يكون الخطوطه ديال ال row بلا الخطوطه ديال ال colonne، ولا خطوطه ال colonne بلا ال row، ولا بغيتي هي الكادر. تجي هنا كما تشوفوا، هذه هي الفوق، هذه هي الجنب، هذه التحت. بحال دابا حنا غادي نديرو هنايا، هاي حنا درنا ال border للجدول كامل. تقدر عاوتاني مثلا هنا تقدر تعزل اللون اللي بغيتي، مثلا هنا نجيو نديرو الزرق بحال هكا، باش تبان. نشوف نغلطو شوية باش يبان الخط. ها نتوما هي ولات زرقاء. نقدروا عاوتاني نديرو كاينه ال align، هي بحال هادي المحاذاة، هي هادي نقدروا نديرو ليها باش تولي النص يجي من اليسار لليمين ولا يجي في الوسط بحال هكا، هي اللي تخدمو بها بزاف، ولا يجي في الجهة الاخرى، يجيو كاملين في اليمين، وحنا نخليوها في الوسط. عاوتاني vertical alignment، بحال دابا كاينه هنايا، هانتوما الا جينا نكبرو بحال هكا، نجيو نكبرو بحال هكا، هانتوما كما تشوفوا ديما تجي الوسط لتحت، هي الوسط حيت حنا درنا لها هنا ال align، والتحت على حساب هذه كما تشوف هنايا. دابا هنا الا سيليكسيونينا الجدول بحال هكا، عاوتاني جينا هنا نخليوها الوسط، مثلا ها هي ولات الوسط، هنايا خليناها الفوق، هاي طلع الفوق، يعني انت تتحكم فيها، حنا غادي تخليوها الوسط. كاينه عاوتاني ال wrap، هي هذه. بحال دابا هنايا تيقول لك الا مثلا هذه الا كان الخط كبير مثلا هنايا، بحال دابا نزيدو نديرو CT ونزيدو مثلا غنزيدو هي النص، الا فات الخط تبقى تخرج بحال هكا، هي هذه. الا بغينا مثلا هانتوما كما تتشوفوا، الا جينا هنا وعزلنا الثانية فاش تدخل التالي ديال الاخر تتهبط لتحت. ولا بغينا تولي بحال الاولى، هو واخا يخرج على الخط ما تتبانش، نديروها الثالث. يعني دابا هي خارجه من هنا وخارجه من هنا، كيما تتبانش، تبقى ديما في الكادر ديالها. حنا اغلبية تنخدمو هي بهادي. المهم اغلبية تنخدم انا بهادي. بعدا نتوما شوفوا شنو غادي يبان لكم. كاينه عاوتاني اخر حاجة اللي هي هادي. مثلا بغيتي نفس هادشي اللي درتي هنا تاع formatting هنا، بغيتي مثلا ديرو شي خانه اخرى، بلاص ما تعاودو كامل، اجي هنا غتورك على هادي ياك، تجي لهاد البلاصة اللي تورك لها. هانتوما درتو هنا نفس الحاجه. مثلا هنايا نمشي نكتب عاوتاني شي حاجه، شنو نديرو؟ المهم نعاودو عاوتاني بحال هكا باش تيستيوها. هانتوما توركو نفس الحاجة اللي كانت هنا، ها هي داوها لينا هنا. يعني نفس الحاجه، الا بغيتي تعاود خانه اخرى نفسها، بلاص ما تعاودها من الاول، تجي لهاد البلاصه، تتسيليكسيوني البلاصة اللي باغي تعاود بحالها ياك، تتورك عليها وتتمشي للبلاصه اللي باغي تكون جديده، تتورك عليها، صافي تتدفع لك داكشي بحالها. ايوا هادشي ما كان، تهلاو.